الزول مرة في اللون، الخير في اللون، خير والربح في اللون. سوسو صباح الخير سوسو، مرحبا بك. هايا اليوم فتحت الحفل نقصر شوية معاكم. مرحبا بكم، شكون معايا؟ من معي؟ من معي؟ مرحبا بكم. Let's see. أمس الخير في اللون، خير في اللون. كاين الصوت؟ Let's see. الزول مرحبا يسون سوسو تم زواروث. okay الصوت مليح، صحيت صحيت. 1 2 3 1 2 3. okay هذه هي. okay تنمرت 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 تنمرت. مرحبا بكم كاع اللي حاب يدخل اليوم. نقصرو شوية، اللي حب يجي يقصر معايا. okay سلامة. من في الاستماع؟ thank you share it. هيا عندي بزاف ما فتحتش الحفل، صافي راني قاعدة برك نشوف. يبانو كاين الناس بصح ما كاش واسمو، ما كاش اللي يكتب. وقيلا غلقت عليكم الكتيبة. هايا مرحبا بكم. مانيش نشوف واسمو كي دابا شكون اللي كتب، ما يبانش عندي. normalement راهي عندي الساعة 11 و المغرب والجزائر صافي 10. وقيلا انا اللي غلطت غلط غلط غلط. مهم. ما همش يخرجوا عندي واسمه، مانيش نشوف الكتابة، نستنى نشوف التليفون واحد آخر. OK، شاعرة جميلة، مرحبا بك جميلة. السلامة. جاب لي ربي غلط في الساعة. يميتهم البنات. السلامة، مرحبا بك. حفل موفق، شكرا بنت الصعيد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ها ها ها، واقع غلط في الساعة. هاي عندي 11:15، صافي عندكم 10:15. ياه، واقع الغلط يا بنات، انتن حلوات. شكرا. بنت الصعيد في يوتيوب عذاب يمنى. رايك في يوتيوب عذاب. صح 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 صح، عذاب كبير كي ندخلو فيه خلاص، كيما واسمو فيروس دخل فينا. عندي 12:15، أنا 11:15. OK، شاسو أحمد أحمد. أنا أم ندى. مرحبا بك ندى، عندك ضيف جديد، بنت الصعيد مصرية. حطلع لكم من كل حتة. يا سلام، حتى أنا يا حابة نفتح واحد جديد باش نخدم به، puisque اسمو هادو استخدمتهم بزاف، بصح ما نخليهم puisque قنوات راهم يرجعوا قنوات. حطلع لكم من كل حتة. يا خرابي، ندى شطرة، وين راكي؟ راكي هنا، راكي هنا وهنا. واسمو فارس فتاح. جميلة، راني نتبع فيك حتى انايا، راني هنا وهنا. اسمحوا لي ما على باليش. anyway. كويس، انت عاملة حفلة. انا بكرة حاعمل، احضروا معايا، احضروا معايا. OK، قولي لنا شحال الساعة. احلى بصمة، شكرا سمسمة. يا قمر منا، انا هنا وهناك، انا كمان. يا ما على باليش فارس باللي فتح دوكا، راك تسمع فيا فارس normalement، ولا عندك حساب واحد اخر؟ هيا شكرا، حفل موفق فارس. واسمها أميرة، راحت غابت غبرت. Anyway. كما يقولوا، واسمو شكون اللي قالت، يوتيوب عذاب، يوتيوب مشكل كبير. كاين اللي على بالهم باللي يوتيوب غير يكملوا واسمو الشرط الأول خلاص. هيا داش، على السلامة، مرحبا بك، زرتنا البركة. مرحبا بك الزول، مرحبا يستك. أنمي الجروب الحفلات، جروب حفلات. انضمي، انضمي، انمي. لا لا، ما جاب لي ربي. Non، الحفلات جات ثقيلة عليا، ما على باليش ولا نحي هذه العقدة اللي فيا ولا لا. ترحب بك الجنة يا حلالي، راني نبان. غير انت الزرق اللي تبان، ازرقاني. شكرا على الزيارة داش، سلامة. شهيوات وجولات أميرتي، السلام، مرحبا بك. رحتي طيبي، بديتي طيبي واقيلا؟ انا والله ما بديت، غير درت shopping، دخلت شربت قهوة، استقهويت وراني قاعدة. وكويفمي يومية ام البنات، منورة اختي، ربي يحفظك، شكرا، يعطيك الصحة، مرحبا بكم. بسيمة داش، مرحبا. هيا ينضموا الى مجموعة داش برتقال، اللي ما عندوش برتقال ما عنده حاجة. مجموعة التضامن داش، مرحبا، مرحبا بكم. حتى جميلة تاني عندها groupe تاعها، راكي معاهم؟ أميرتي، أنا مع مجموعة داش، مجموعة البرتقال. مرحبا بكم كاع. أزول مرة في اللون، مرحبا يسون، نصف يسون. تنميرت ميتكشمك خوري، صافي لونطو في حرارة. يعني أميرتي كي قارن، قالت لي حلي حلي اختي، تحلو في الليل. نحلو في الليل. مقدرش يدير حفلات في الليل، بصح يدير حفلات في النهار تاني، بصح العروض في الليل، يديروا عروض في الليل. الساعة تاعكم واسمو 9:30 تاع المغرب. صعيب الحال علينا اللي صح ولا صعيب؟ صعيب، بصح نحاول. كيما انايا والله دايما الوقت تاع العشاء، بصح ندير السماعات كيما يقولوا، واحد يسمع للعائلة، واحد اسمه كما يقولوا. مرات نسمع منا، مرات نسمع منا وخلاص، وتجوز الحية صعيبة. وقت هذيك العشاء حطي هادي، ما كاش هادي مخصوصة هادي، بصح أميرتي ولا حبيتي تطلعي نطلعك، بصح طلعي من الواتساب. هادي تاع العفسة، هادي تاع واسمو في غيلاس. الزول، الزول مرحبا يسك، الزول في اللامة وتما. الزول مرحبا يسك، منور أخي داش من شهيوات، بنورك أختي شهيوات، شكرا. كما قلت الصهر، شكرا داش، يعطيك الصحة. اللي حابة تطلع من الواتساب نطلعك من الواتساب تاع ال live هادي. انا على باليش كيف تنميرت، تنميرت ميتكش مضايا غيلاس تنميرت ولا فيديو نكا جديد يدخل مضيض لي بني وثيلان. شكرا لك داش. اللي حابة تدخل في المجموعة داش مرحبا بها، ولا ما حبتش تدخل في الليل راهو يفتح داش في النهار. نطلع نشوفي شيء وجه في الواتساب ولا نعيط لك في الواتساب تهضري منا ومنا. تاع واسمو تاع ال live ما نعرفش نديرها، لازم حتى ندير غيلاس أولادناك أيقلن إذا ما أعطيك صحة غيلاس. يا ça fait longtemps فتح live كي السكي يعني سيا chaque fois قراص زعما تخدم كبر ايتو كدايم كبر يتيليغ mais يعني يوتيوب كي سعيا ولادنك أقلين إذا ما صفتي ال link. يا كان نبدا نبعث لك ال link ال live هذا يروح. دخلي ما واسمو واتساب. شوفي كيف نبعث لك انا ال link. ما نعرفش ما نعرف ما نعرف ماشي ما رانيش ماشي ال live تاعي ماشي stream. c'est pour ça نتيا تاني ما قدرتيش مقبله ديري طلعيها. ها كيف دوك والله نخسرو لو كان واسمو سنان. نشوف انا ميمي سيفتي على ما صفتيهش انتيا ما قدرتيش ديريه مقبله وانا نعرف هذا تاع الشيرين. هذا شات كمان شات شنو على باليش ما تقدريش دابا، خاصك قبل ما تحلي ال live كيعطيك واحد الرابط ديالو copier. voilà. قلت لها نادية مرحبا بك، سلامة. وعليكم السلام. 18 لازم نديرو واسمو حنا ما نعرفوش، لازم نسيو قبل باش نشوفو كيف نعطو الروابط. هاي جام لهنا بالخير او خير اطمئن. جام لهنا بالخير ويتخاف يعطيك الصحة. دي ajouter invité ou décopier. Copier coller. محسوب ما على باليش منين نحي ندير copier coller، ما على بالي والله والله. هكا معليش معليش، مرة أخرى مرة أخرى نسيي ندير. سأتعلم أولا. هكا مرحبا بكم كاع. Copy. Anyway نحاول نتعلم اليوم. Rapport. Non. Non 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 ما قدرتش. ويلي آه. شكون معايا؟ شكون اللي راهو هنايا؟ ماما تايم مرحبا بك، صباح الخير. صباح الخير. صباحا الله، سبحان الله. ايه ولا شوفي ومن بعد نديرو نشوفو نديرو اسمو تدريبات في الواتساب كيف نعطو الرابط. Cook with me يومية ام البنات. هاكي هنا ام البنات، الله يكبر بك حبيبتي. شكرا ماماتي، مرحبا بك. ها وليدك داش راهو هنا. سبحان سبحان. ايه واش ديري ياسمين؟ ومن بعد نقرا. OK سلام ياسمين، مرحبا بك. مازال ما سمعتش voice mail تاعك، ومن بعد نسمعه. سلام معكم. هكذا استنى نسمع. تقدري تطلعي في الواتساب. استنى. ما فهمت معليش. السماعات عندي هنا وراهم يا سيدي. نشوف نقدر نسمع. حبيبتي اسمك عندك اس بالفرنسية ما كنعرفوش. ايه اس مينا، مينا بالفرنسية، فرنسي الفرنسية ماماتي مكتوب مينا. بصح تعرفي الصورة هذيك انا درت زوج. شكون؟ آه. فهمت فهمت واسمه واسمها. معليش معليش نعاودوها. مع السلامة. شكرا نادية، شكرا نادية. ندخل عندك استنى نشوف ما واسمه ما التليفون هذا، ما راني كاع واسمه ما رانيش في عقلي غير OK شي نادية. واسمه ندخل عندك القناة هذه ومن بعد. شكرا على الزيارة. ندخل عندك ومن بعد بالقناة هذه تاعي مفتوح كي ندير كسكس. القناة هذه live مفتوح كي ندير كسكس. OK بصحتك ماما تيم. لا لا لا، ما انا خلاص لي البارح الكسكس صافي. مرة أخرى إن شاء الله. اليوم أنا ندير العدس. أنا إن شاء الله ندير العدس اليوم. مرحبا بك، أنا معاك من زمان. normalement على abonnيت عندك تليفون معاك خير. ياسمين تليفوني معاك أخير. الله يعطيك الصحة. شكرا، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا. أحمد صان، عسلامة الزول. السلام عليكم ورحمة الله، جمعة مباركة. الزول ذم قرآن، الزول ذا حمايان، مرحبا يسك. OK راني نادية، راني درت لك abonné هنا في بالقناة هذه ميمي وورد. الله يسلمك. مرحبا بك أحمد، مرحبا بكم كاع. يومية أم البنات ال live موفق. شكرا، يعطيك الصحة. مرحبا بكم معايا. نزيد شوية مرة أخرى إن شاء الله كي نكون ça va moralement ça va. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. جاب لي ربي ما الصوت شوية برك. كوكويد يومية أم البنات. أم البنات. ندخل الحفل هذا باش ندخل عندك منا. voilà. اليوم نديرو برك تبادل. هاي ميمي وورد معاكم، غادي ندخل بها عندكم ومن بعد صان. احمد دخلت عندك في واسمه بالقناة هذه تاع ميمي وورد. السلامة. Next time, next time. أهلين أحمد، عندي من بكري سبحان الله. معاك. يومية أم البنات. نعم ندخل مع الصايل باش يديرونجينا هذا. okay نرجع. voilà هكا cook with أم البنات. بركان. okay ايوا وقتاش نسالي وقتاش نسال. حيدي موسيقى غير short vidéo هذاك تاعك، فهمتي؟ ما ولا جاني تاع short vidéo تاعك ولا جاني عليه نقدر نحيها puisque اسمو دوك نعرف كيف نحي الموسيقى. لو كان درت ال live من برا خير. cook with me بنات حقوق الطبع. ما معليش نعرف نحيه دوك. أميرتي راكي هنا؟ okay حساب معليش. اي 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 مالا يعطيكم الصحة كي دخلتوا عندي. اختي راني قمت بالواجب عمل ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا، يعطيك صحة احمد تنميرت. في امان الله ورعايته. شكرا، يعطيك الصحة. نجوز عندك زيارة مردودة إن شاء الله. تنميرت هكي عين ربي. زول أم قران، زول دم قران دحنا يعني صحيت شهيوات راكي هنا. جميلة راحت. هكذا خسارة ما طلعتش معاك. أنا قلت لك طلعي من الواتساب، ولا عندك زوج تليفونات تقدري تهضري في الواتساب. هذيك تاع واسمو نشوفو لازم نتعلمو هذيك تاع StreamYard هذيك، ونحاولو نديرو قاعدة مرات مرات. صان لايف نفتح معكم البراوات. واش ندير ايه ديري appel ليه ياك عيطت لك. عيطي دوكا تشوفي. دوك التليفون هذا بدا 7%. okay. Want to help protect your family future. 7 out of 10 people over 50. الو، لا سلامة. دابا راني نسمع. مرحبا بكم كاملين، ومزيان اللي حليتي هذا النهار باش تحيدي شوية la routine وتفوتي على قلبك شوية. voilà والله صح، mais جاتني شوية ثقيلة. هو انا كنت بغيتك تعطيني le lien نطلعو معاك. لا نعرف، ما نعرفش لو كان نحط يدي في كاش بلاصة يروح الحفل هذا. كاينه au milieu، شوفي. oui. سمعتي في هذا الحفل كاينه au milieu، الا كنتي déjà ماكتيفيا من ال départ نقدروا. سمعتي؟ لا لا، ماشي activé، ماشي activé. ايوا صافي، خاصك تاكتيفيها من ال départ، من الاول. ام بنات فينك ياسمين؟ فينك؟ واش راكم جيتو؟ راهم غير يكتبوا مرات مرات يطلعوا ويحبطوا. ايه وقت تاع الشغل على بالك. يوميتهم البنات كوك. ياسمين وقيلة لي كانت دير في الطعام. مازال عندي، مازال على 12، مازال 12. ياسمين معاك، شكرا. مازال 15 دقيقة. العصير من قبل ما عندي واسمو اللي بقى تاع العشية. والله درت الرز تاع بسمتي البارح، واليوم puisque كاين اللي ما يحبوش واسمو الروز، قالوا لك حنا ماشي هنوده، راني رايحة ندير لهم العدس. ما يحبوش بسمتي لا. ايه مليح هايل، انا عجبني. بصح حنا كي تقولي لهم العدس يقولوا لك هنوده. انا الدراري يحبوا الروز، يحبوا الروز الدراري. ولادي يحبوا الروز. لا لا، ما عجل. انا ماشي عربية، انا قبايليه، c'est pour ça راني نتقمقم. لا لا ماشي شلوحة، قبايلية ماشي شلوحة. لا لا كاين بزاف، لا لا كاين شلوحة، كاين توارق، كاين المزاب يتو، بصح حنا قبايل. شكرا ماما تيما، يعطيك الصحة. امم تاع الدار. ها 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 هايلين والله. اللي تجيبيها تحبي تزيدي تجيبي واحدة أخرى خفاف هايلين. أنا غير هادوك وليت غير هادوك اللي نلبس. مم. ما تاع المروك تاني واسمو، عندي صاحبتي هنا مغربية، جابت لي من المغرب تاني، عطات لي كي حبطت البلاد، هي من بركان، كي حبطت البلاد جابت لي خفاف حتى بركانية. ياسمين الحفل تاعها كان فيه الصوت هذاك على باليش واشنو، ما قدرتش تنحيه. على ايه بصح، لا لا بصح تقدر دير زعما في الحفل دير كاش موسيقى، ومن بعد كي يخلص الحفل تروح تبدلو في واسمو في يوتيوب، في استوديو. اه لا لا جاد مليح، لا لا نقبل هذاك، ما نقبلش الصوت تاع اليوم. لا لا ايه حتى انايا نقصت له كاع، إيه خليت غير شوية puisque زعما راني نتفرج، normalement ديري شوية الصوت. لا لا مرة اخرى حطي لنا الدجاجة هذيك، ولا عندك الزاوج هكذا حطيه يصفر علينا خير. مم. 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 آه. مم. مهم. اه. آه. ولا دير هكذا في الواتساب وخلاص، ولا عندها تليفون واحد اخر. اه اه. مم. اه في سوايع. اه. مهم. الله. هاي أنا لست ملكة نفسي. أنا ما عنديش l'emploi du temps، فهمتي؟ donc كيما اليوم ما على باليش بلي لازم ندير shopping، puisque الجمعة اليوم غدوة ال week-end، راح درت shopping ولحقت لقيتك انتيا فتحتي على 9. صافي جيت في النص تاع الحفل تاعك، لازم ندير shopping ودخلت دوك، ومن بعد باش استقهويت puisque ماشي غير ديت الدراري للمسيد ووليت درت shopping، ومن بعد باش شربت القهوة تاعي وراني كنت قاعدة معاكم، فهمتي؟ صافي ايه صافي واسمو طياب بالك مع واسمو 3 ولا 4 نبدا نطيب العشاء، puisque عندي لازم نزيد حاجة باش بالك نرتاح غدوة زعما من الكوزينة، فهمتي؟ ايه لا بصح ولا عمرتو اليوم صافي غدوة ما يكونش عندي مشكل، نتهلا في الحاجة واحد اخرين زعما. ايه والله كيف كيف. دوكا عندي programme باش نزيد نطيب ونزيد واسمو حاجة تاع القهوة تاني، حابة نطيب حاجة في القهوة باش زعما نرتاح زعما غدوة، ما على باليش ولا نقدر نكمل شغلي، بصح لازم. شوية 15 16. على بالك كل العمر عنده واسمو الهم تاعو كيما يقولوا، كل l'âge بالشغل تاعو. voilà ايه كي يكونوا صغار نتيا اللي تكونتروليهم، قعد هنا حط هادي، عندك power. بصح كي يبداو واسمو يكبروا لازم تعطي لهم الحرية تاعهم، ما تقدريش تحكمي فيهم، puisque لازم يتعلموا من الحياة، لازم تسرحي لهم باش يتعلموا، ما تخليهمش زعما غير نتيا اللي تدبري عليهم، اللي تخمي عليهم، اللي تقولي لهم رايك، ومن بعد صافي هما ما تكونش عندهم الشخصية ما باش باش واسمو ايه. يوميتين بنات مش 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 داش هنا دوكا شكون هادي؟ ما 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 بانش، ما يبانش عندي هنا. لا ما كاش. حبس لي حتى كي واسمو كتبت هم البنات معاك اختي وكنت غاده، كنت غاده. الله حبس لي هنا. معليش. OK سمحوا لي والله ما شت، ما على باليش واش ما واسمو التليفون تاعي هذا. راني معاك، راكي هنا ياك؟ ماما طيمة أمينة، من انت من مدينة، أين مدينة انتيا؟ قلت لك ماما طيمة. قولي لها من الجزائر، من الجزائر، من القبائل الكبرى. الجزائر الكبرى. القبائل الكبرى، ماشي الجزائر الكبرى. القبائل الكبرى. من القبائل الكبرى. هذا يجي يقول عليها. تنقالي كنت جاوبي. استنى نشوف هناك ولا يدخلوا لي. voilà انا عم بالي تروحي لو كان نحل التليفون هذا الاخر. عائشة جمعة مباركة، مرحبا بك عائشة. دروس وعبر، السلام عليكم، مرحبا بك. مرحبا بكم جميعا، هم البنات يعطيكم الصحة، مرحبا بكم كاع. مرحبا بك دروس وعبر، مرحبا بك ماما طيمة وصفات كلشي، وعافاكم ما تنساوش البصمة، الله يعطيكم الستر، اللي دخل يدير البصمة البصمة عافاكم. بصمة بصمة. كبيسو كبيسو. كبيسو كبيسو ودبيسو. الله يعينك. تحياتي للجميع اسم اسمي. شكرا ماما طيمة. ماما طيمة كنت نشوفها شحال هادي في الحفلات ديال زهرة دو فرانس. مم. هي دير، مازال دير حفلات. هو انا شحال هادي واحد المرة ولا جوج دخلت معاها مؤخرا، ولكن شحال هادي كانت مع ماما طيمة، كانوا clique وحدة. مم. عاد ومبانات عاد ديرنا البصمة، خليتي التليفون معاك خلي. هادو غير جلسو تيتغداو ونساو هذاك، راه علاه نساو حنا عاد تديري لينا البصمة. بالك دارت البصمة، بالك بصمت. اي عاد تمت البصمة، عاد دارتها دابا. شنو قالت؟ راه يمكن ما تسمعنيش مزيان، قالت لك شنو قالت؟ دروس وعبر، قالت لك الله يصلح عبادو. انا اللي البصمة قال الله يصلح عبادو. الآباء يديروا السبل كما هذاك الشيء اللي كاين. آه، تنديروا اللي علينا والكمال الله، والله يصلح لنا وليداتنا ويحفظهم ويدير الخير معاهم وفيهم. ان شاء الله. شكرا بزاف دروس وعبر، شكرا. ما عرفتش واش تسمعوني ولا لا اختي. Normalement يسمعوا. واسمو بالتليفون هذا. haut-parleur. ياسمين، قولي شنو درتي في الطبق اليوم؟ ياسمين قولي عرفتي حليتها مينا ولا كانت مازال ما كملت الساعة ديالتها. كنت على بالك كنت نحاول واسمو ندير زعما stream هذاك، كنت نتعلم، فهمتي؟ واه دابا انا جيت مع كنت ندير الشغل، جيت تنشوف ال message ديالي انا حليت، عاد تقولي راها سالات. انا دخلت عندك وتنقال باش نحل معاك ال compte الاخر، تنشوفها مازال راها حالة، انا ندخل عندها عليك مرة أخرى تشدي أكثر من ساعة. إيه، صافي هي كملت الساعة تاعها. أو لا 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 لا. خلاص التليفون تاعي طفالي، خصنا نحطو يتشارجا. آي آي هاي déjà 55، 5 دقايق ونغلق. يعطيكم الصحة اللي دخلتوا كاع عندي، اللي داروا البصمات. كي نعرفش، كيما قلت لك كنت انا نحاول، واسمو نحاول زعما ندير، كنت نتعلم يعني عجل. عندي بزاف، ما حليتش الحفل، وكنت زعما قلت زعما نحاول، نشوف، واش الجديد اللي دخلوا يوتيوب في واسمو في الحفلات. ومن بعد خلاص دخلت. سمحي لي واسمو التليفون طفالي، نحطو يتشارجا، معليش من بعد نحطو يتشارجا. نكمل هذا 4 دقائق معاكم، ونروح. هيدا الساعة، الساعة سعيدة هذه هي. التعليقات ما راهمش يطلعوا، نخليه برك هكذا puisque كنمسو يروح لي. هذه هي. يعطيكم الصحة. même اللي كتب والله ما رانيش نشوف اللي راهم يكتبوا، c'est dommage. واسمو كمبيوتر خلصت له batterie، تليفون تاني باش تشوفوا بلي ما كنتش واجدة روحي. OK معليش. وتنمرت مرة في الأول اللي دخلوا قاع عندي. شكرا علي، شكرا أم البنات، ياسمين، ماما يعطيك الصحة. وعائشة تاني دخلت، والله ما حبس لي واسمه تعليقات، حبس لي أنا ما على باليش كاع c'est quoi ça. كيف أصنع 200؟ OK نشوفوا اسمه على باش شكون رايح يفتح دوكا. See how much you could leave your loved one. ما كنعرفش، نزيد شوية 2 دقائق ونغلق. يعطيكم الصحة كاع. OK سمحوا لي سمحي لي التليفون تاعي تطفى، قلت لك مرة أخرى نوجد روحي مليح هكذا. مرات مرات هكذا نفتح الحفل معاكم، بالك it's better نحلو كي نكون برا. إذا حابة تحوس شوية معايا. هذه هي. ما كفانيش، ما كاش الوقت باش نهضروا شوية على اليوتيوب. اللي حب معلومات على اليوتيوب مرحبا نفيدكم به، surtout هادو القنوات الصغار اللي راهم يحبوا يكملوا السوايع، يحبوا يكملوا الشرط الأول، الشرط الأول، الشرط الثاني. عندي معلومات عليهم تفيدهم. ومرة أخرى إن شاء الله نحل الحفل. اللي يحب المعلومات نعطي له معلومات اسمه free information from me، باش الواحد ما يعتبش روحه. وشكرا لكم على المتابعة والصبر معي. هذه هي. ومن بعد نحاول نشوف كيف أفتح StreamYard باش نطلع معايا كاش وحدة تهدر، نهدرو ونقصرو. هكذا أكون جا مهرس الخير الرباح ثنمرت مرة في الأول. إن شاء الله نتمنى ساعة كي تقيم هكا خفيفة نتا فولة ونون تيني كسن طيقة فولة ونون وثنمرت مرة في الأول. à la prochaine إن شاء الله. السلامة.